سلام. في épisode قديم حكينا على العواجب تاع تونس. épisode عند 3 شهور من اللي خرجت. فما برشا حكايات نسيناهم، كيما البلدية اللي تلم كان الخبز، اللي كلموك على ال fixe باش يسالوك فينك. ما finalement العواج concept يشمل العالم الكل. كاكبر concept تاع عواج في العالم هو الطقس اللي تبدل هو كيف. والله سخنت يا سيدي. ديما حظر لك. يفكر اسمع. ولا في الافلام les extraterrestres يختاروا اقوى دولة باش يحتلوها، اللي هي bien sûr امريكا. We're all living in America, America, it's wunderbar. نحب نعرف كي نهدوا على تونس شنو يصير. Le budget costume de Mokhk Aja dépasse pas les 30 millimes. Veuillez prendre ça en considération, sinon... يدكم! خويا اشري اشري، ياخذ بيس بلاش بلاش. كيف عندك روحك بلاش. بلاش بلاش يا ودي، انت باه فيك ما تفهمناش، دي خذ بلاش. امشي امشي امشي. برا صاحبي. بلا خويا بلا فلوس، راه شنو هذه الحجر كاملة؟ مشيت معايا صاحبي. هاي صاحبي شاب زرق. مش خاطر جينا بلاصة اخرى تخبروا روحكم تربحون. رسول الله ما يا ولا ال réaction تاع العباد قاعدة تتبدل كل نهار بحكم التطور التكنولوجي. فما ناس قامت علينا، فما ناس قامت علينا. اما فما cas كبير بتاع وجه شنو الناس الكل انت تبين باش ترقد ومخك لا ولا ما عينيش. لازم عملنا service de nuit، عملنا service de nuit. اسمع برا نعقبوا له الليلة معنا ما نعمل هاي برا. اسمع لوش لوش. نتذكرك الطفل اللي كترتك الجمعة اللي فاتت ما لازم لازمك شي واحد قاعد وقت ولا لك العركه اللي عم يعملها فريانه. ولا racisme نعانيو منه في العالم، مش كيما موت واحد عربي ولا africain كيما واحد européen ولا امريكان. شافوني زوالي وما عنديش الملا، يطلع على البراني واللي عنده الملا. صاحبي صفوان باسكاية صاحبي. هل عينيك ايش فيها؟ مازال يتنفس. يا صاحبي امشي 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 كملوا بلعتنا. Eh monsieur, ça va? Eh les gars, appelez une ambulance, appelez une ambulance. Je suis François, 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 je suis François. اما الممثل الرسمي للعوج كي اللي سايب بالدم مد 3 ايام وما يموتش. bien sûr نحكيو على المراة. العب شنو متغش؟ مش متغشة. sûr يا بنت؟ مانيش متغشة. باهي OK، مش متغشة. normal انت ما تشوفش فيا متغشة؟ بدي مش صدق قلت لي ليه؟ ما سألتنيش وما قلتلكش ليه، ما سألتنيش جملة زادة، ديما هكا ديما هكا، نبدا قاعدة متنرفزة، ديما يتلفني، ديما ما يحكيش معايا، مش فاهم. ولا فين intéressant، بعد ناكل غلطة. برافو سيدي، اكم زوج تزمر الباسل نتاعك، خسرنا public féminin نتاعنا الكل. انا قداش public féminin؟ شنو هو ثلاثة؟ حقك كي قصها اثنين. بالله. يا كوكي يا معلم ما نعرفش شوية، سلام عليكم. يا كوكي تاج عاد. يا كوكي يا كوكي. دوك كاميرا مان روح ترسينا باش نكملوا نصوروا l'épisode هكا، واهم حاجة ما تنساوهاش بارتاجيو ابونيو في ال chaîne، بارتاجيو ابونيو في ال chaîne، عاودوا معايا بارتاجيو ابونيو في ال chaîne، بارتاجيو ابونيو في ال chaîne، سيدي ملا.